جيتك من تونس. من بنزرت. المنتقم صفاقس. في القرآن الكريم. من تستور. من تونس. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. نحن توا متواجدين قدام بير باروت. هذا هو بير باروتا. C'est déjà كما قاعدين تشوفوا ما شاء الله حشد كبير يستنى باش يطلع يعمل طلة على بير باروتا. حكاية باروتا الحكاية الأسطورية. كما قاعدين تشوفوا الناس هذم اللي موجودين لهنا كي باش يشربوا من البير تاع باروتا لابد راهو باش يجي نهار اخر ويرجعوا للقروان. Donc نحاولوا نسالوا الناس، نحن نحاولوا نسالوا الناس نحن توا علاش يحبوا يطلعوا الباروتا، علاش يحبوا يكتشفوا باروتا. Donc عسلامة اخويا، مرحبا بك. وسهلا بك. Donc منين جيتنا؟ جيتك من تونس. من تونس، مرحبا بك. فاش تستنى انت توا؟ انا رجعت نطلع على الجمايل الصغير. الجمايل الصغير، ايش تعرف عليه الجمايل الصغير؟ والله تو باش تكتشفوا يا بابا، حكونا عليه. توا باش تكتشف. في بالك اللي الاسطورة تقول كي تشرب من بير باروتا لابد باش يجي نهار وترجع القروان. نرجعوا لها عليك ليه. مرحبا بك اخوي، نورتنا، ربي يعزك. Donc عسلامة استاذ، ça va؟ منين جيتنا؟ من بنزرت. من بنزرت. شنو هي اجواء المولد في القروان؟ وانا ممروجين. ممروجين. تستنى باش تزور باروتا زاد. استنى باش تزور باروتا. مرحبا بك. Donc عسلامة استاذ، لاباس؟ منين جيتنا؟ من صفاقس. من صفاقس، مرحبا بك ومرحبا باهل صفاقس. فاش تستنى؟ استنى باش ندخل للجمل. تستنى باش تدخل الجمل، اش تعرف عليه الجمل؟ حتى شيء. توا معناها juste باش تطلع وتكتشف. شنو هي رايك في القروان في المولد؟ جو كبير، اللهم صل على النبي. عجبك الجو؟ عامل كيف. عامل كيف. وباش تقعد لهنا باش تسهر بعد باش تحضر على الاجواء الروحانية نتاع بعد ولا؟ بالطبيعة. مرحبا بك. جيت انت وال famille؟ لا جيت وحدي. ما يسالش، ربي يبارك لكم. مرحبا بك. عسلامة باب، منين جيتنا؟ من قصر الساف. من قصر الساف، ما شاء الله عندنا تنوع رهيب لهنا من الولايات الكل موجودين. Donc بابا شنو هي رايك في المولد في القروان؟ اجواء كبيرة. اجواء كبيرة، عاجبك الجو؟ شيخ اول مرة مش اول مرة. شربت من باروتا قبل؟ ان شاء الله شربت. شربت. Donc 40 عام التالي، شوف يا سبحان الله كما قلنا 40 عام التالي شرب من باروتا وجاي اليوم عاود رجع وباش يشرب من باروتا ان شاء الله. عسلامة ميمة. شنو هي امورك؟ من جيتنا؟ من تستور. مرحبا بك يا ميمة. شنو هي رايك في المولد؟ ربي يحفظك ومرحبا بك. عسلامة ميمة. من جيتنا؟ بنزرت. من بنزرت. شنو هي رايك في المولد في القروان؟ ان شاء الله ربي يحفظكم وربي يفضلكم الله وحد فيكم. عسلامة. منين جيتنا انت؟ من تونس. من تونس. عجبتك القروان في المولد؟ اي برشا. وفاش تستنى انت تو؟ نستنى في الجمل. تستنى في الجمل باش تعمل تصور مع الجمل. علم شكون هذاك؟ علم؟ تونس. يا ميمة مرحبا بك. وعندك علم فلسطين. عسلامة بابا. لاباس؟ ولا الحمد لله. انت لاباس؟ لاباس. منين جيتنا؟ جيت من تونس. مرحبا بك يا بابا من محمدية. مرحبا بك يا بابا. عسلامة خويا. منين جيتنا؟ محمدية. شنو هي رايك في المولد في القروان؟ ما شاء الله. عجبتك الاجواء؟ تستنى باش تزور باروتا زاده؟ مرحبا بك يا ميمة، مرحبا بك. Donc كما قاعدين تشوفوا بالرسمي ناس شيخة على الاخر. مرحبا بزوارنا الموجودين لهنا، نورتونا بزيارتكم. ان شاء الله ديما تزوروا القروان، ان شاء الله ديما تعاودوا تجيوها ان شاء الله. Donc مرحبا بكم مرة اخرى وان شاء الله مولدكم مبارك.